الآن محتجون يقطعون طريق المؤدي إلى ميناء أم قصر وميناء خور الزبير. طبعا محتجون من أهالي خور الزبير فقط. مثل ما تشوفون هاي سيارة الموظفين كلها متوقفة.